إزي أبوليتيكا علم زي رسع ناي ولك أملختي ويدما إنباغنن مرحتي زفصم وأوكي تكبار إيو هايمانوت زرقي حبري أبزي يفلو خؤس أجري أما حبراو قداي زلو وطق مزل على ناي زمنا تفتاو خؤس أجري بفقر خؤس أجري تمسيتهم بوخا خبتي تسعوت خلت تجرمهم دلايهم من انتاي كي جبرن بزبل قفعي أبلع لتسعوت زفصمو بحماق تكبارهم أب خؤس أجري عبي بسلا زقدفو نمنتاي تسعيركم إلهم نتسعوتهم سقيلهم زقطقطو زساقيو زغرفو زنقالاتو كاب هاجر كهدمو زغبرو زحابو شلماتات مليسوم زمنطلو ندلايوم غانتا وصيت زقيرو نساتهم بدس زبلو ملكع حق خؤس اجري زقيرو دانياتات ناي سبورتي سبسلطان نا بيت منغستهم صويعهم اسيروم زقطقطو زغرفو ناي عالمنا ولق ملختي ويدما ديكتاترات مرحتي مسحاقن ازيو زسنبد ناي كؤس اجري تاريخات لما علتنا باخوم كغربيه اب ود صدام حسين ودي حسين كنجمرينا ودي حجي بهوت يلن اسربو تختيلو تاريخ زير صعو مسحما تغبارو اذا علم كمز سنابت تغيريو امريكا دما ناي قدم مرحتي ديكتاترات مرحتي عراق نورقتهم وانا تواسعيت ايا صدام حسينن ودو اودين اب سلطان اب زنبرلو اب لعل هاغروم تጻወت خؤس اجري زفصم وقفعي نتعذب كلتا شحن كلتن ناي كوريا جابان وانج عالم نمحلاف هاغراويت غانتا عراق ناي مساري صوتا يكايدالو يكون دا امبر عراق نمدبا ختحلف ايكالتن بتوصيت زحرقه وديدما 23 تጻወتي هاغراويت غانتا عراق ناب قلقلت تدفيهم وشت اغروم كم زغرفو ويدما كم زقطقطو جبرم نتو مسلطنتي نبزح معالتات كاب بيتسبهم ارحيقو ناي باغداد بيت ماسرتي كم زصريو جبرم ابت غيزه زنبرو ناي فيدريشن كؤس اجري سبسلطانات نتمصاري صوتا بزح وصعي اوصيكم بزبل مخنيت كل نبرتهم منطلهم بتوسخ دما ناب بيت ماسرتي وسدوم شارير هايدر ناي قدم ناي هاغراويت غانتا عراق تጻዋታይ እዩ بزعبا ود صدام حسين ناي اودي ጭካነ بخمزي يገልጾ شارير هايدر كمزي يبل اب حدا مصاري صوتا عراق مس كازاكستان تጻወተላ اب تصوتا اودي اب ستاديوم ترخيبو كلنا دخم يلنا لما عالتي انت تسعيرنا انتاي كجبرنا يكون كلمه بطعم فرحنا اين صاوتن تيلان هيوتنا حدغ ايو اماراتي اينبرنان ناب صوتاتنا ودي زغدا تصاوتاي ايفتون انت تغودي خاون نسون تحاليو زلكا ماراتي مصوات طرح ايو اب تصوتا ماخل بقيه خارد وصاخو ام مقير خدان مشت نصبيني سقاي غفقي ازيه نبيعه هايدر يقصل وديم ود صدام حسين مالتيو بتوم حيالات حلوتو نعين نتوم دخم منقسقاس اريوم نزبلوم تصاوتي هاغراويت غانتا عراق بتوم حلوتو غيرو ناب غزاو وسدنا بازيون صبقاتن ملكعنيات اغوالات تخبيبو رخبكو لك مسرعينا غصو تلويطو نسخوم زيترابحو كحارتي لنا نعاي بطرح اغري ابل علم مسمار كغعاز غيرني قربتي كساب زدمي قدقيطني غريفني موتي تمنيه اذ كل قفعي نمنتاي بقيح خاردي اب قدمي توص بزبليوم هايدر ጭካነ ኡዴ مزراب يقصل اب لعل بصوتي ون تماساسالي قفعي فصمه ኡዴ ناي بو سلطان تتقيمو تمكحو اب لعل كعس اجري عراق بزح قفعتات فصيم ايو يبل هايدر ኡዴ كعس اجري 9 دقيق كوفيلو كعزب ايخلن يبل هايدر حدا غيزه ኡዴ عمبل 7 دقيق ناب ستاديوم يمص نتي زدغفو غانتا انت تمرحو اتوصيت يقيرو نزي زي فصم دانيان تحليو واغاو يركب نبعلوم ناي سبورت مينستر ناي فيدريشن كؤس اجري بريزيدنت ناي اولمبيك كوميتي حلافي غيرو شيمو ايو نبوون زقاومو دغفتو كردي اب ستاديوم ون كمز قتله شارير هايدر نبر تصاوتاي هاغراويت غانتا عراق يغلص بسنكي ناي اودي ጭካኔ አካል ጉዱ ኮይኑ
كم تترفون بمرير حزن يجلس نبر تطواتاي هاجراويت كانتا إيراق شارير هايدر كبرات تخطاتلتنا قعس أجرن إمباجننن ويدما والكملختن قعس أجرن زبل مدبنا كاب أودي حسين ناودي كورنيل غادافي زخنا سيد غادافي ونوصلكم نبر مرحي ليبيا غادافي ناي مارادونا أدناغ إيوم بتبن مارادونا قعس زفتو غادافي 14 مليون باوند كفيلوم أبتي جيزي أب جوفينتس أكسيون جزيئهم نيروم أب هاغورم ول قعس أجرن من نقاح سعر قبرو كما بقو قعس زفتو ودوم سيد غادافي ناي بو سلطانن هافتن تمكيحو تطاواتاي كخون دليان نبعلون أنبل ناي هاجراويت غانتا ليبيا غير شيمو زتقاومو ولا حدا يلن السيد غادافي بزي أيبكعان ناب طاليان أمريحو بتعمل بزح مليون دولار بمخفال ني بيروجا كم زفرما أفلت أب حانت صوتا طاليان سيريا جن أي تسلفن نبر أسلطاني هاجراويت غانتا ليبيا زنبرو أسلطان فرانكو بزعبا ود محمد غادافي آل سيد غادافي كم زي يبلو أبو محمد غادافي كمو أمباغنن أي مسلونن نسوم كعس أجري ناي كل سبورت إيو يبلو نيروم آل سيد غادافي جن أي سمعن كم دلاي كخونون كابو بقو يفك أدلو نيرو حدا أوان نمس أري وانت أفريكا أمد دلاو إنكالنا آل سيد ناباي مسأ أبزي حقراوي غانتا خصاوة يدل إيه كابلو مجميرا وانا نسخة أي تمرتني أنا نبعلي مريس إيه ناي هاجري أنبلون إيه نعطي وسانة أنت تتقبلك كتوز وانت خيلي غايلني جري مني كعسو يفوتنبر فصوم تتواتاي كعس أجري كخون أي خيلن جين أماراتي أي نبرنن إن بالله انتايلا انتاي كم زقات مني يفولتو إيه سلازي نبغان تانا تتنبرا وتوم تتعوتي مصر أيوة زنوبرم حرنة تفهم دحارجن عقمو زفلت أي مسلني وطيو إيو بخمتي قرصوه نود محمد غادافي آل سيد غادافي نبر آسلطاني هاجراويت غانتا ليبيا زنوبرو فرانكو مابوتو سيسيسيكو قعس أجرزفتو أمباغنن مرحي هاجروم زاير ناي حجي كونغو ناي أفريكا إتا زبالت هاجراويت غانتا نمقبار فتنو علامة هاندبت شحن شعتم إيتم سوسان شومنتن إثيوبيا ناي أفريكا وانشا أدالوت غانا نكونغو نفس أما بسيحوم وتوم نقوس أديسابا ستاديوم ترغيبهم إيوم كونغو حدا نبادو سعارت أفريكا حدا شامبيون رخبت مابوتو كابلبهم تحقوسو إتي شامبيون هاجراويت غانتا أب كينيشا تقبلو ناي جيغنا أبابلا غيروم لوم نهاجراويت غانتا زوم سباي حيال إيوم أبتوان كاب سلطانهم كوغدوهم زحاسبو زنبرو سبات كعس أجري تتقيمهم قبل على هزبهم عبي تقبلنا ترخبو كونغو وانت أفريكا دقيمة تعويتا أب تاريخ نفلما أوان نوانت علم حليفة مابوتو بناي هاجراويت غانتا عوت كابلو بوم تحقوسو آخر إخمنا إلوم مكينان غزان شلموهم أبتي جيزي ناي مابوتو مينسترات كني يحادروم مابوتو جن هاجراويت غانتا كدمي وانش علم نا برازيل بمخياد مدلاوات كتقبر قبرو ناي وسعي زيجنا زلوو أسلطانون قوس إيروملا ناي كونغو ناي وانش علم مدب مس سكوتلاند برازيل يوغوسلافيا تمدبت كونغو ناي تؤوان ناي أفريكا زبالت هاجراويت غانتا سلمتي بمقال فلما أوان وانش علم أبزو ساتفتلو مدرخ ملا أفريكاويان زخر تكبار كم زفصمو بدقم تأمامينهم إيوم برازيل نني بيلي سلازي لو تداخيمهم إيوم نا أوروباويانون كم اتوارد لي أي تراترن بتعمي عبي فليز بلا شلمات يتبايكم الله كرمي اتوانج علم ناي مابوتو مدر نيرو أب كنيشا بيت منغستي ناي أفريكا شامبيون نيرنا جن بكا أي كألنان دك هاجرنا بأنا كله حاجينو إيو مرحينا مابوتو بتعمي كم تقطع تنجرنا مابوتو حدا ملأختي لا أخو بسكوتلاند كلتنو بعد تسعيركم سوقلنا يوغوسلافيا تشعة تقولات اتياتلكم زور داتيو نايمل أفريكاويان كساد أدنينكم احفيركمنا حزبنا خاباكم بزو حسب نيرو من نحن حقاس أي كألكمن اتقاس على سالساي توتا مس برازيل إيو
ኣብ ጸወታ ከም እትሰዓሩ ፍሉጥ እዩ ግን ልዕሊ 4 ጎላት እንተኣትይኩም ናብ ሃገርኩም ኮንጎ ከይትምለሱ እዚ ምስ ሰማዕና ኣዝና ፈሪሕና ክሳብ ሎሚ ዝገበርናዮ ውዕለታ ብሓደ ግዜ ተረስዑ ኢልና ሓዚና ናብ ሃገሮም ምስ ተመለሱ እቲ ኣፍሪቃ ዋንጫ ስለ ዘለዓሉ ዝተሸለምዎ ገዛን መኪናን ተመንጠሉ ኩሉ ግዜ ኤል ክላሲኮ ክለዓል ከሎ ዘይርሳዕ ጀነራል ፍራንኮ ኣዶልፍ ሂትለር ቤኒቶ ሙሶሎኒ ስታሊን ማቡቱ ሴሴ ሴኮ ቻርልስ ቴረር እዚኦምን ካልኦቱን ስልጣኖም ተጠቂሞም ንኩዕሶ እግሪ ካብ ዝበደሉ ሰብ ታሪክ እዮም ነበር ፕሬዚደንት ላይበሪያ ቻርልስ ቴለር ምስ ወደ ሃገሮም ኮኸብ ተጻዋታ ጆርጅ ዊሃ ብምባኣስ መን እንታይ ከይገብረኒ ብዝብል ኣብ ሞኖሮቪያ ዝርከብ ዘመናዊ ገዛኡ ኣቃጺሎምሉ እዮም ኣብቲ እዋን ብሕድሕድ ኩናት እትሕመስ ዝነበረት ላይበሪያ ሃገር ሰላም ምእንታን ክኸውን ምንቅስቓስ ዝገብር ዝነበረ ጆርጅ ዊሃ እቲ ተግባሩ ግን በቶም ፕሬዚደንት ኣይተፈተውሉን በዚ ምኽንያት ድማ ካብ ሃገሩ ምስ መላእ ቤተሰቡ ከም ዝስደድ ገይሮምዎ እዮም መራሒ ሰሜን ኮርያ ዝነበረ ኣቦኡ ኪም ጆንግ ኡን ኪም ጆንግ ኢል ኩዕሶ ዝፈትው ውልቀ መላኺ ወዶም ኪም ጆንግ ኡን ደጋፊ ማንቸስተር ዩናይትድን ፈታዊ ዋይን ሮኒ ከም ዝኾነ ይዝረብ እዞም ሰብኣይ ኣብ ዘመነ ስልጣኖም ኩዕሶ እግሪ ፈጺሙ ብዘይርስዖ ተግባሮም ይፍለጡ እቲ ኩነታት ከምዚ እዩ ሰሜን ኮርያ ብ1994 ናይ ኣሜሪካ ዋንጫ ዓለም ንምስታፍ ኣብ ናይ መወዳእታ ወሳኒ ጸወታ ምስ ደቡብ ኮርያ ክትጻወት ቆጾር ሓዘት ናይቲ ጸወታ መዓልቲ በፂሑ ሰሜን ኮርያ ኣብ ሜዳኣ ብደቡብ ኮርያ ተሳዒራ ካብ ዋንጫ ዓለም ምስታፍ ተረፈት በቲ እዋን እቲ ትዕረት ምቕባል ዝኣበዮም ኪም ጆንግ ኢል ነቲ ናይ ሃገራዊት ጋንታኦም ኣሰልጣኒ ካብ ሓላፍነቶም ኣልዒሎም ናይ ፋብሪካ ሰራሕተኛ ወይ ድማ ወዛደር ገበርዎ እቲ ኣሰልጣኒ ከቢድ ናይ ጉልበት ስራሕ እናሰርሐ ኣብ ሓደ መዓልቲ ድማ ሓንቲ ግዜ ጥራሕ ከም ዝበልዕ ፈረድዎ እቶም ተጻወቲ ሰሜን ኮርያ በተንዎም ካብ ሕጂ እንዳሓር ሰሜን ኮርያ ኣብ መገዛ ሜዳኣ ንመጋጥምታ ክስዕር እንተዘይክኢላ ካብ ሃገር ብምውፃእ ምንም ጸወታ ከም ዘይካየድ ኣዘዙ በዚ ምኽንያት ድማ ሃገሮም ብፊፋ ተቐፂዓ እያ ነበር ፕሬዚደንት ኩባ ፊደል ካስትሮ ሕጂ ብሂወት የለን ግን ኩዕሶ ካብ ዝፈትው ውልቀ መለኽቲ ወይ ድማ እምባገነን መራሕቲ ሓደ ነይሩ ኣድናቂ ማራዶና እውን ነይሮም ከም ብራዚል ብጣዕሚ ዝፈትውዎ ጋንታ ከም ዘየለ ይግለጽ 1998 ናይ ፈረንሳይ ዋንጫ ዓለም ኣሜሪካን ኢራንን ተራኸባ ካስትሮ ሓንቲ መልእኽቲ ንተጻወቲ ሃገራዊት ጋንታ ኢራን ኣመሓላለፉ ከምዚ ይብል ንኣሜሪካ ኣዋርድዋ እሞ ነፍሰይ ክትሕጎስ ግበርዋ ዝብል መልእኽቲ ኣመሓላለፉ ተጻወቲ ኢራን እዚ እንተፈጺምኩም ድማ ኣብ ሃባና ኩሎም እቶም ተጻወቲ መጺኦም ክዘናግዑ ከም ዝፍቀደሎም ተዛረቡ እቲ ጸወታ ኢራንና ኣሜሪካ 2-1 ስዒራ ኣሜሪካ ስለተሰዓረት ብሓጎስ ዝሰኸሩ ፊደል ካስትሮ ናብቲ ናይቲ ሃገሮም ብሄራዊ ቴሌቪዥን ቀሪቦም ብቐጥታ ፈነወ ቀሪቦም ንመንግስትን ህዝብን ኢራን ናይ እንቋዕ ደስ በለኩም መልእኽቲ ኣመሓላለፉ ጀጋኑ ክብሉ ንተጻወቲ ኢራን ንኢደምዎም ፍቃደኛታት እንተኾይንኩም ድማ ናብ ሃባና ዋና ከተማ ኩባ መጺኦም ክዘናግዑ እቲ ወጻኢ ኩሉ ድማ ባዕሎም ከም ዝሽፍንዎ ተዛረቡ ልክዕ ከም ካስትሮ ኩዕሶ ዝፈቱ ውልቀ መላኺ ፋሽስታዊ ቤኒቶ ሙሶሎኒ ናይ ላዚዮ ዋና ደጋፊ ነይሩ ቤኒቶ ሙሶሎኒ ላዚዮ ልዕሊ ሮማ ንምግባር ብተደጋጋሚ ንናይ ሮማ ተጻወቲ ኣፈራሪሑ ኣሲሩ እውን ይፈልጥ እዩ ደገፍቲ ላዚዮ ናይ ሮም ኦሎምፒክ ስታዲየም ክጥቀሙ ናይ ሙሶሎኒ ሓያል ጸቕጢ ከም ዝነበረ ታሪኽ ይሕብር ሙሶሎኒ ናይ ሮም ኦሎምፒክ ስታዲየም ክስራሕ ኣዘዘ 1952 እቲ ስታዲየም ምስተዛዘመ ስራሕ ክጅምር እንከሎ ግን ሙሶሎኒ ብሂወት ኣይነበረን ናይ 1934 1938 ናይ ዋንጫ ዓለም ተዓዋቲት ሃገራዊት ጣልያን ድሕሪኡ በት ዝነበረ ካልኣይ ኩናት ዓለም ፋሽስት ሙሶሎኒ ሞይቱ እዩ ደገፍቲ ላዚዮ ዋላ ሕጂ ነቲ ዝገበረሎም ዝነበረ ምክንኻን ኣዝዮም የመስግንዎ ክቡራት ተኸታተልትና ናይ ውልቀ መለኽትን ኩዕሶ እግርን ዝብል መደብና ኣብ ምዕራብ ኣፍሪካ ብዝተፈጸመ ኣዝዩ ዘገርም ተግባር ክንዛዝሙ ኢና እቲ ኩነታት ከምዚ እዩ ናይ ሞሪታንያ ፕሬዚደንት መሐመድ አብዱልአዚዝ ኣብ ናይ ሃገሮም ናይ ጋንታታት ተዓዋቲት ጸወታ ንምርኣይ ስታዲየም ተረኺቦም
እቲ ጸወታ ኣብ መንጎ ክልተ ሓያላት ጋንታታት ናይ ሞሪታንያ እዩ ነይሩ። እቲ ጸወታ ተጀሚሩ 63 ደቂቓ ዝኣክል ድማ ማዕረ ሓደ ብሓደ ኣለዉ። ፕረዚደንት አብዱልአዚዝ ኣብ መበል 63 ደቂቕ ሓደ ትዕዛዝ ኣመሓላልፉ። እቲ ጸወታ ክቋረጽ እቶም ጋንታታት ድማ ብፔናልቲ ክፈላለዩ ትዕዛዝ ኣመሓላልፉ። ንምንታይ ተባሂሎም ተሓቲቶም እዚ ጸወታ ኣዝዩ መህከይ ስለ ዝኾነ ኢሎም መለሱ። ከም ዝህከዮም እውን ተዛረቡ። እቲ ትዕዛዝ ክፍጸም ናብ ዳኛ ትዕዛዝ ኣመሓላልፉ። እቶም ተጻወትቲ ኣሰልጠንቲ ብውሳነ እቲ ፕረዚደንት ተገሪሞም ዝተቃወመ ደጋፊ ግን ኣይነበረን። ከም ትዕዛዝ እቲ ፕረዚደንት ድማ እቲ ጸወታ ኣብ 63 ደቂቕ ተቋሪጹ ብፔናልቲ ክፈላለዩ ተገይሩ። 90 ደቂቕ ጸወታ ምርኣይ ዝተሃከዮ ናይ ዓለምና ፕረዚደንት ተግባር ነቲ ፈታዊ ኩዕሶ እግሪ ኣዝዩ ኣገረመ።